المهم البنات، تشارك معكم الاغراض اللي خديت. انا رتبتها. انا خديت ليها اطقم ديال المواعن غزالين، عجبوها بزاف، حيت انا خديت فحالهم وعجبوني. وخديت لها هاد البلاطوات، ومشيت خديت لها حتى هي هذا الطقم ديال القهوه. كاينين البنات فين مشيتو، كاينين في هوم سنتر، كاينين في حول الامارات. المهم هاد الفراقات هكا ديال الحلوى كاينين فين ما مشيتو. ما علينا، هذا déjà ال fauteuil ديالها كان عندها. ساكي كيسلم عليكم. هذا راه كيرجع ناموسيه تركي، هذا خديته من حول الامارات. وكانت عندها تلفازه صغيره، خديت لها تلفازه كبيره، حيدتها وخديت لها كبيره. ركبت هاد الستارة هنا، جات كتحمق. ستة نوريكم. نتوما شوفوا كي كتجي مسدوده، كتجي غزاله فنه مركه. هاد العقيق راه فيه واحد اللمعة، شفتوه؟ مهم صافي، باقي ليا القريشي، باقي ليا الشكلاط من عند فيتال اللي كنشارك معكم ديما نفس المحل. باقي ليا اجمل ناخذ من عنده، ما خديتش من عند اجمل وما خديتش من عند القريشي، هادو بجوج نسيتهم. ماشي نسيتهم، شاركت معكم انه فاش وصلت انا القريشي كنسد. صافي هذا هو الطقم اللي خديت ليها. ماتي ماتي خلاتها فلبينيه، عجبوها بزاف. شوفوا شوفوا كيحمق. ماما هادشي اللي كيعجبها، كيعجبوها السكن يكونوا بحال هكا، ما يكونوش كبار. صافي الفوطه د الحمام، هاد الفوطه الحمام فيما كتجي كتلقاني شاريه ليها وحده جوج فيما كتجي. الزيت اللي كنقول لكم عليه خطير، خديت لها بجايم من نعومي، واكيد اختي من فواحات ديالي، ال brand ديالي. شوفوا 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 ما شاء الله التغليف ديال ال brand ديالي. شوفوا شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف يليق كهدايا، شي حاجة top. صافي فوطه صغيرة، فوطه متوسطه، شامبان. كتحمق وتموت على هاد الصابون. فيما كنمشي البنات، فيما تمشيو المغرب ديو، ولا كنتو حتى هنا استعملوا، ديو لوالديكم استعملوا هذا وهذا. ها هو، ديروا لي screen، راه ما يمكنش، راه واعر واعر واعر. كان كيصيفطوا لي احمد فاش كان خاطبني، راه واعر هذا وهذا، الخضر وهذا، خطيرة البنات. المهم من الرصاصي خديت لها البخور، خديت لها حتى العطور، وخديت لها من عند احمد مغربي البخور، خديت لها من عند ماجد للعود، خديت لها العطر الاخر يلا خرج، راه دايرين التصويره ديالو، اللي دخلتو عندهم دايرين التصويره ديالو في الاستقبال. صافي هنا خديت لها البخور، نتوما شفتوا العود تا هو من عند ماجد، الرصاصي، البخور والعطر. الحرمين حتى هو واحد ديما كناخذ لها من عند الحرمين، كناخذ ليها بوكسات. دابا غيرت، خديت لها حتى هو العود والعطر من عند قصة. الصراحة قصة الولد اللي عزل ليا هاد العطر، ما حتى انايا ما قلت لكم ما كتعجبنيش، خليته هو اللي اختار. الدو خديت ليها سبرديله sport، واحد النوعية كيعجبها شوية، فيه الاستيك من الجناب. خديت لها الطقم، والله يا كتحمق، واحد الكشميري كتحمق كتحمق، وفيها القران. صافي وهاد ال couvre-lit هاو شوفوا كي جاكم فن ياكو. صافي هادو مخدات ديالها déjà واخداهم هادو من حول الامارات. ناري الناس اللي ما كتشبه هادي. صافي الامساك من عندي، شوفوا box الامساك كي داير. نتوما انا راه ما يمكنش، انا هادو بلا كلمة انا خصني نكون brand كبيرة. شوفوا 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 شوفوا، يمكنش ما شاء الله تبارك الرحمن. المزيد من النجاح، المزيد من النجاح والعطاء يا ربي. والله كيحمقني التغليف ديال البوكسات ديالي الصراحه. وعلى فكرة ماشي غير التغليف، راه تبارك الله التغليف وداخل كاين المعنى، شي حاجة top ديال ال top. وصافي هذه الزربيه كنت خديتها، لا ما شافتهاش، باقا ما شافتهاش، فنها كنت شاركتها معاكم في الانستغرام ولا بقيتو عاقلين. صافي البنات، بخرت ليها البيت ديالها، عطرته. ماكينة ديالها مسكينه ديال الخياطة فاش كانت هنا كانت خداتها. صافي هاي هادي ديالها ديال البخور. وهذا مكان كي جاتكم غرفتها الجديدة، هي راه نفس الشيء غير واحد لمسه خفيفة. الستارة كانت غير تغيرت، يعني مرة كندير ليها فرش اخضر، مرة كندير لها فرش بني، مرة فهمتوا كندير لها فرش غوز، كنبدل لها، كنبقى نبدل لها غير الفراش والخاميه. وهذا مكان البنات، يلا bye bye. عرفتوا شنو وقع ليا البنات؟ صدمة، تصدمت. دابا انا ال rose المقاس ديالي كنت خليته OK، لان كنت خديتها عجبتني. اللي بقيتو عاقلين قلت لكم ان ال rose غادي ناخذها انا، باقي ما جاش وقتها امتى غادي نلبسها، mais ان شاء الله غادي نلبسها لكم، ندير شي خريجة زوينة وغنلبسها لكم. ملي جيت نشوف، حيت خليت ثلاثة المقاسات، ديت ثلاثة المقاسات نفس القياس ديالي انا الطويل، ديت المقاس، ديت ال small، ال medium وال large عند ماما، وخليت ال X large عندي. باش تفهموا كنقول لكم بال large X large، مهم ما كنقولش لكم بالارقام باش تفهموا. ملي جيت كنتصدم انني هنا غلطت وخليت سمول. تخيلوا معايا، تخيلوا معايا وانا باغا نلبسها وموجده ليها. يعني الحمد لله انني ما صيبتش الورد قبل، حتى شفت العباية عاد باش قلت نجهز العباية نديها نصلحها. ساعة ما شاء الله ها كاع ما كيتكمشوا. عرفتوا شحال هما معلقين؟ عقلتوا امتى صايبت هاد ال collection؟ وراه جاية ل5 شهور. ها ما شاء الله تبارك الرحمن، حرير. لقيت راسي ما عندي ما نصلح فيها، ما نجبد المقاس، لقيت المقاس ما كاينش. المقاس كاين في هاد اللون وفي هاد اللون، وهذا غلطت فيه. فصافي خديت هاد الموف، حتى هي غزاله الصراحة في المقاس ديالي، ها هو حتى هي غزاله. هذا راه نصكم البنات من الداخل، هانتوما نوريكم حتى من اللور ما شاء الله. شوف تقولوا يلا صراحة غير البارح، ها تبارك الرحمن، ها شحال هي معلقه. وهاد الثوب معروف كيتكمش، ولكن الا كانت ال qualité top ما عندك مناش تخافي. كيحمقوا كيحمقوا، ما عندي زار. المهم حتى هاد اللوين الموف غزال الصراحه. ما انا كنت بغيت ال rose لان ماما كتحمق على ال rose، صافي بغيت نلبسها يعني مع ماما، ما كتبش، ما يخالف ما يخالف. حتى الموف غزال. المهم ان شاء الله غادي تشوفوا الورد في ال mauve وال cadeau ماشي في الموف. بدا نلبسها ان شاء الله، راه غادي نصور لكم الفيديو، وخلوا كشختكم علينا. جات قلبي تك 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 تك. شفتوا اللون؟ شفتوا اللي شفته؟ شفتوا اللي شفته؟ شفتوا الكشخه؟ شفتوا اللون يا اختي؟ شفتوا؟ وانا راه كنت باغا نلبس بحال طيبة ال pink، ولكن ما كتبش، ما يخالف. ماما في يدك شوكليت. شوكليت حق منو؟ خالتي. يا عمري على خالتك. ما بتغيرون تقولوا ماما؟ ما بتقولوا لها ماما؟ انا بروح الماما. يلا حبيبتي. شطورة أمورة انتي. يا ماما نازلة. البنات قلبي تك تك، ماما تعطلات. المغاربة دابا كيخرجوا، ولكن ماما مازال مسكينة بزاف. المهم كي جاكم البنات ال cadeau؟ شوفوا كي جاكم. المهم الحلق باقي ما لقيتهمش، هاد ال design ما خرجوش فيه الحلق. مشيت لدبي، مشيت شرقة عجمان، المهم وصيت واحد قال لي غيصايبهم ليا. المهم كي جاكم؟ جاتكم الكاش. خلوا كشختكم عليا. احمد يمكن ماما. بسلامتك ماما. ماما والكشخه، ماما والكشخه. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. مسكينه، ما قلتش لكم البنات، مسكينه. شوفوا راك كوارين شد عليك توتي يا مريضه، وين جايبه لك طيب. غزاله ديالي يا بنتي، انا وصلي ديالي مساكن باقي نعسين. الناس هاد الطاكسيات الغوز خاصين بالنساء اللي ما كيركبوش مع الرجال. بلاتي، الناس ما كيركبوش مع الرجال وكيسوقوهم غير الحريم. وهاد الطاكسيات الحمرين mix. ما عاد باش لما بغيتيش تركبي في الطاكسي كتاخدي هاد السيارات ال VIP. اي التليفون شفتو، كتاخدي هاد السيارات ال VIP. وانا كنت جبت لماما هنا الليموزين كتوقف. عقلتي ماما نهار جبت لك الليموزين؟ ماما ركبت من هنا في الليموزين. دابا مريضه، ما درت لها cadeau الذهب. ماما عزيز عليها الذهب، كتشم، ماما كتشم الذهب كتفيق. قولي لي ما عندي ما ندير بالليموزين. امين يا رب يا ماما، امين يا رب. قولي لي ما عندي ما ندير بالليموزين، فلوس الليموزين. ها هو البنات، شفتوا صايقه مرة، شفتوا حريم منظم ما شاء الله. يا مطار دبي رقم واحد في العالم. واختي نتسناو ولدك العريس، العريس شدينا في عصام، شدينا في ولده. عطيتو شد الورد، هو جاي هو جاي هو جاي. عطيتو شد الورد وبديت كنزغرت ليه. نحط لكم الفيديو، بديت كنزغرت ليه، شوهتو. دخلي. الله الصلاة لا رسول الله يا جاي سيدنا محمد. جال عليك داز عصام. مبروك مبروك مبروك. الله يرضي عليك. صحة وراحة ماما، بالصحة وراحة. انت فرحانين، الله يعمرك. صحتك وراحتك. خاصي العصام. امين يا ربي، امين. مسكينه. صحة. كيف ابتسام، الله يسلمك. فين هو الدم؟ جبتي لها الدم ديالها، عطاها دابا هي فيها الدم كاع، ما تسوق لهادشي كاع. ومن صغرها ماما وهي كتحماق على الذهب. في العائلة كيقولوا لي كلها كانت سناسل، رجليها سناسل. إيه، عمرني درت انا السلسلة في رجلي في حياتي. كبيرة ما نحيدهاش، لا ولدتك بقات في الجنة. قالوا لي عماتي، قالوا لي رجليها سناسل، يدي عنقها 16 سلسلة. راسك ابتسام، الله يرضي. تقوليش هكاك. هاتي الماعن اختي، داز العروسه. والله الا تشرب لي خاص بكارو. والغياطه. هادشي اللي كنبغي. ياك شتي؟ هادشي اللي كيحمق. هادي زوينة يا اختي. ياك، يا ربي تكون قدك. باقا عندي الورقة باش لما قدكش نبدلو. قد يا اختي. قدك 8 ياك. بالصحة والراحه. قد يا اختي، الله يرضي. واختي شتي كلشي وما شتيش التلفازه. كيفاش شتي جديدة تا هي؟ خدينا الكبيره، ما شتيش كتبانش لك السينما. لا. لا تقوليش هكاك، بالعكس. ضربت عروسه ماشي بيت شارفه قدي انا. والمضربه. صراحة ومضربه والملايه. والمرايه. اختي ما نبقاش نمشي انا اصلا مشيت تما ولا نضعف. انا تبقى عندك هنا. اش قلتها لك؟ قلت لك جي. لا. قلت نمشي لك. غنبقى دابا حتى شهر 6. ويلي، حتى العام ماشي حتى 2025. باش كنفرش الدار، باش تجي تلقى مفرشه. باش تشيل تمارة عاوتاني، لا بلاش. داك سمح انت ابتسام. صح، راه ما تقوليش هكا. شفتي حق الماريو، نسيت كي جاك. عروسه بالله. كي جاك. الله يعطيك الخير يا بنتي. مريم ما حضرتيش لي، نسيت انا. والله ما شفت، انا نسيت. الماريو ديالنا ناموسيتها منين تحولت من هذيك الشقة اللي كانت على البحر، كان ثقيل بزاف، عود ثقيل، خليته، قلت لهم لا ما تحلوش، صافي حيدوه. باقي جديد وندمت عليه الصراحه. ما تقوليش هكا. والله الا بنيتي ما حنتي راسك. لا لا لا. وشوف بنياتي واش ما محنيتش. عذابك راحه. خاص دابا خاص الغياطه. خاص الغياط، تيتك تيتك تيتك. من عيشه الله يرضي عليك. كي جاتك التلفازه؟ واعر جاتك. صحة وراحة، راه ما تفرجي. الله يرضي عليك. راه ما تفرجي. الله يعطيك الصحة ويعطيك الصحة يا ربي، امين. سير الله يرضي عليك. يا ربي امين. الله يرضي عليك بنيتي، ان شاء الله ديما كيما هو. يلا قولي البنات bye، ولا خلي حتى نحط لهم المانيطات داكشي اللي جاي بعد باش نقولوا bye. توحشتكم. نبقى ولا نمشي؟ لا اختي نبقى، نمشي نبقى. نبقى اختي نبقى. ما بقاش كنمشي. صحتك وراحتك، يلا.